الليلة دي الدليل كان سابق الشرطة بخطوة. الساعة كانت 41 بعد منتصف الليل لما وصل للمكتب مضبوطيات صغيرة متأخر عن ميعادها. ظرف بني من غير اسم مرسل مختوم بختم قديم، وعلى الظرف كلمة واحدة بخط واضح: افتح. رائد عمر الصاوي ما بيحبش المفاجآت، بس بيحب الأدلة اللي بتيجي لوحدها أكتر. فتح الظرف بهدوء، لقى جوه مفتاح معدن صغير متآكل ومعلق فيه تيكت ورقي من بتوع المفاتيح اللي بتتعمل عند الدكاكين. مكتوب على التيكت غرفة 403. بس الغريب إن التيكت نفسه كان مختوم بختم الفندق اللي اتقفل من 7 سنين، فندق الواحة. عمر افتكر الاسم فوراً. فندق اتعمل عنه محاضر كتير، مخالفات، سرقات، بلاغات اختفاء مش مكتملة، وفي الآخر اتقفل من غير سبب رسمي واضح. المفتاح اتحط على مكتب عمر كأنه حجر صغير رمى في مية راكدة، وفي أقل من دقيقة دخل أمين الشرطة شريف وقال: يا فندم، لسه جايلنا بلاغ، واحدة بتقول إنها بتسمع صوت حد في شقة جارها، بس الشقة دي مقفولة من شهور. عمر رفع عينه من على المفتاح. عنوان إيه؟ شريف قال عنوان في مدينة نصر، وبشكل غريب رقم العمارة 40 والدور 3 والشقة 403. عمر مردش، مسك المفتاح وحطه في جيبه. أول المشهد الشقة المقفولة. وصلوا العمارة، الناس واقفة على السلم، والست اللي بلغت بتقول: أنا سمعت زقزق التليفون، وبعدها صوت جر رجلين، وبعدين سكون. الباب عليه شمع أحمر قديم من الحارس، بس الشمع مش مكسور، يعني محدش دخل، أو حد دخل من غير ما يسيب أثر. عمر طلب من الحارس يجيب نسخة من المفتاح الاحتياطي. الحارس اتوتر: مفيش يا باشا، المالك خد كل النسخ. عمر طلع المفتاح اللي جاله في الظرف، وشريف بصله: ايه ده؟ عمر مردش، جرب المفتاح، دخل في القفل بسهولة ولف، والباب اتفتح كأنه مستني المفتاح ده بالذات. الست شهقت، وشريف قال: يا فندم، حضرتك؟ عمر دخل أول واحد. داخل الشقة كل شيء متوقف. الشقة ريحتها نظافة قديمة، مش عطن. أثاث بسيط، سجادة متربة خفيفة، وكوباية شاي على الترابيزة ناشفة من زمان. لكن في ركن الصالة في حاجة غريبة جدا: موبايل قديم محطوط على الشاحن وبيعمل اهتزاز كل دقيقة كأنه بينبه، بس من غير رنة. عمر قرب من الموبايل، الشاشة منورة، مكالمة فائتة، اسم المتصل: عمر الصاوي. شريف قال بحذر: ده رقم حضرتك؟ عمر بص للشاشة ثم بص للمكان، والأول مرة حس إن الموضوع مش بلاغ، صوت في شقة. الموبايل ده كان معمول عشان يلفت نظره. على الحائط قدام الصالة لوحة صغيرة عليها أرقام مكتوبة بالقلم: 403 7 11 2 و10. شريف سأل: دي شفرة؟ عمر قال: دي مواعيد. في درج صغير جنب التلفزيون عمر لقى دفتر ملاحظات جلده أسود. الصفحة الأولى مكتوب عليها: دفتر النزيل، فندق الواحة، غرفة 403. عمر قلب الصفحات، أسماء، تواريخ، ملاحظات قصيرة، بس معظم الأسماء كانت بالحروف الأولى فقط: ميم سين ح نون عين صاد. عين صاد. قلب الصفحة اللي فيها عين صاد، لقى سطر واحد: لو وصلت لهنا يبقى أنت مش بتدور على الجاني، أنت بتدور على نفسك. شريف قال: يعني إيه؟ عمر قفل الدفتر: يعني إن اللي عامل ده عارف طريقتنا. وهم بيفتشوا عمر لاحظ نقطة صغيرة في السقف فوق باب الصالة: عدسة، كاميرا صغيرة قديمة متوصلة بسلك رايح ناحية أوضة النوم. داخل أوضة النوم على المكتب لابتوب قديم مقفول وتحته كارت ذاكرة. شريف قال: حضرتك عايز ناخد الأدلة؟ عمر قال: بس قبل ما نتحرك عايز أعرف صوت اللي اتسمع كان إيه. شريف بص حواليه، مفيش حد. عمر قرب من الدولاب وفتح ضلفة صغيرة في جنبه مش باينة بسهولة. لقى فتحة صيانة وراها ممر ضيق داخل الحيطة زي ممرات التكييف القديمة. عمر حمس: ده مش شقة، دي صندوق. شغلوا اللابتوب في الاسم بعد ساعة، في ملف فيديو واحد فقط بعنوان 2 و10. فتحوه، ظهر في الفيديو نفس الشقة، نفس الصالة، وبان راجل لابس جاكيت أسود واقف وظهره للكاميرا. الراجل بيتحرك ببطء
وبيحط المفتاح على الترابيزة وبعدين يكتب على الحيطة 403 7 11 2 و10. قبل ما يطلع من الكادر لف وشه للحظة. وشه ما كانش واضح 100%، بس ملامحه كانت شبه عمر بشكل مزعج. شريف قال بصوت واطي: ده. عمر ما ردش، بس بص على توقيت الفيديو. اتسجل النهاردة والساعة دلوقتي 2 و3، يعني لسه قدامهم 7 دقايق لحد 2 و10. عمر فهم الأرقام مواعيد مش شفرات. اللي عامل ده مش عايز يهرب، ده عايزهم يوصلوا في لحظة محددة. رجعوا الشقة بسرعة. السلم كان فاضي والست اللي بلغت اختفت. الحارس قال: أنا ما شفتهاش أصلا. عمر حس لأول مرة إن البلاغ كله كان فخ توجيه. دخل الشقة قبل 2 و10 بدقيقة. وقف في الصالة، شريف ماسك سلاحه. الصمت عامل ضغط على ودانهم. الساعة 2 و10، وفجأة الموبايل القديم رن رنة واحدة، مش اهتزاز، رنة حقيقية. عمر رد. الصوت على الخط كان صوته هو، بس أهدى وأبرد: ما تبصش وراك، بص لقدام وافتكر. وانقطعت المكالمة. في نفس اللحظة باب الشقة اتقفل لوحده. صوت تكة قفل من غير ما حد يقرب. شريف جري على الباب. مقفول يا فندم. عمر بص قدامه، لاحظ ان اللوحة اللي على الحائط، الأرقام، اتزحزحت سنة بسيطة كأنه وراها حاجة. شال اللوحة. وراها خزنة صغيرة مزروعة في الحائط، مش جديدة، قديمة، عليها نفس خدش حرف ميم اللي على المفتاح. حط المفتاح، لف. الخزنة اتفتحت. جواها ورقة واحدة وصورة. الورقة مكتوب عليها: المفتاح بلا باب، لأن الباب جواك. أنا مش عايز أهرب، أنا عايزك تفتكر لي سبت القضية القديمة تتقفل. شريف قال: حضرتك اشتغلت في القضية دي؟ عمر اتجمد، لأنه في اللحظة دي افتكر. هو بالفعل اشتغل في قضية فندق الواحة، بس عمره ما حكى لهم عنها، لأنها كانت القضية الوحيدة اللي اتقفلت إداري من غير حل. ومعاها اختفى شيء بسيط جدا من حياته: قدرته إنه ينام من غير ما يصحى فجأة. على ظهر الصورة كان مكتوب: لو عايز تعرف مين اللي بعت المفتاح، ارجع للفندق، غرفة 403 لسه موجودة، بس مش في نفس المكان. وقبل ما يستوعب سمعوا صوت خفيف من فتحة الصيانة جوه الحيطة. صوت صح، مش شخص، حاجة بتتحرك. شريف رفع سلاحه. عمر رفع ايده. استنى. طلع من الفتحة مش إنسان، طلع هاتف صغير مطرب وقع على الأرض. الهاتف اشتغل وحده. عمر بص لشريف وقال بهدوء: القضية لسه ما بدأتش. وختاما، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد.